رجل صام من رمضان 28 يوما وأفطر يوما للسفر، وأتى رمضان الآخر ولم يقضي الصوم ويريد أن يقضي الصيام، فهل عليه إثم؟ وهل يجب عليه إطعام مسكين عن تأخير الصيام؟ جزاكم الله خير. إذا ترك الإنسان قضاء رمضان إلى رمضان الثاني بلا عذر فهو آثم، وعليه أن يقضي ما فاته، ولا إطعام عليه على القول الصحيح، لأن الله تعالى قال: ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، ولم يذكر الله الإطعام ولم يقيده بشرط، فلا يجب عليه إلا القضاء فقط. أما إذا أخره لعذر مثل هذا الرجل، مثلا يوم واحد قد ينسى الإنسان أن عليه يوما حتى يأتي رمضان ثم يذكر، فهذا إذا أخره نسيانا فلا إثم عليه، ولكن لا بد من القضاء.